أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون
بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف बढ़ा शाबाश आगे इधर आओ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف सूरतुल फील पढ़ाइए بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل चलो ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل